هذا شيء مختلف. هذا هو جهاز الوينج من LG، الجهاز اللي جاب معاه شاشتين بدل شاشة واحدة، وأيضا جاب معاه تحدي كبير. خلنا نتعرف عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. واحد من الأجهزة اللي رفضتها كثير خلال عام 2020 وتمنيت إني أتعرف عليه بشكل أقرب، وفعليا اشتريته من كوريا على أساس إنه أخوض التجربة، وبصراحة مرة حلوة التجربة، مختلفة تماما عن أي شيء ثاني جربته من ناحية الأجهزة في عام 2020، ولكن يظل في إيجابيات وأشياء مرة رايقة وفي أشياء سلبية. فالأشياء الإيجابية أكيد لو بديت حبدأ في الشاشة اللي من تقنيات نفس LG. شاشة أولد مقاسها 6.8 إنش، وهالشاشة تشكل 87% من الواجهة، وبدقة 2460 في 1080 وكثافة 395 بكسل، مغطاة بطبقة كورنينج غوريلا جلاس الإصدار الخامس، وتدعم الأولويز أون ديسبلاي وأيضا البصمة. أمر طبيعي إنه يكون في جوال في بصمة بالطريقة ذي، ولكن ترى البصمة موجودة على الشاشة فقط. فلو شفنا الشاشة وسماكة الشاشة وكيف البصمة مدمجة فيها، لا يعطيكم العافية LG، عرفتوا تبدعوا فيها. ولو عرفنا انه الجوالات لو حصلت على هذه السماكة حيكون شيء مجنون، خاصة لو اعتمدنا على الشحن اللاسلكي واعتمدنا ايضا على كاميرا واحدة في الجوال. ما عندي مشكلة، ولكن تكون بهالسماكة القليلة. تخيلوا الجوال بهالسماكة، لا حيكون شيء صادم، بالذات مع تقنيات امان زي البصمة في الشاشة. ما علينا، ارجع للجهاز. فالشاشة ما هي بسميكة، ولكن الجوال ككل سميك جدا، والسبب منطقي واكيد حنتكلم عليه بعد شوي. في الخلف عندنا مستطيل الكاميرات في الزاوية، ويشمل 3 كاميرات. الميزة في الجهاز والسبب الرئيسي لسماكته هو انه يمديكم تلفوا الشاشة ويصير شكل الجهاز كأنه حرف التي، وايضا يمديكم تستخدموه كتي مقلوب، بجي لها بعدين. والشاشة الثانية هذه لازم اوضح انها شاشة أولد بحجم 3.9 انش، دقتها 1240 في 1080، وايضا تردد الهرتز حقها اقل بكثير من الشاشة الاولى. $1000 لهذا الجهاز، نعم تقريبا $1000. ومع $1000 تجيكم حركة الشاشة والتفاصيل اللي ذكرتها، وايضا يجيكم معالج ما هو باقوى معالج في السوق. فانا اتكلم على كوالكوم سناب دراجون سلسله ال700، وبالتحديد ال765 ب7 نانومتر. ونظام التشغيل هو الاندرويد 10. الى الحين ما جاء التاكيد على الاندرويد 11 وقت ما صورت هذا الفيديو. الجهاز يجيب 8 جيجا بايت من الذاكره، ومساحه تخزينيه يا 128 يا 256 جيجا، ويدعم ذاكره خارجيه تقدر تستخدموها مكان الشريحه الثانيه. فالجوال اصلا يدعم شريحتين لو ما تبغوا هالذاكره الخارجيه. الكاميرات الثلاثه اللي موجوده خلف الجهاز، الاولى 64 ميجا بكسل عريضه، الثانيه 13 ميجا بكسل عريضه جدا، والثالثه 12 ميجا بكسل عريضه جدا. كاميرتين عريضه جدا لانه لما تفتحوا الكاميرا تبغوا تصوروا فيها، في خاصيه تم اضافتها على هذا الجهاز لاستغلال الشكل والنمط حقه بانها تصير زي الجيمبل. الكاميرا تصير زي الجيمبل، فكانها يصير مثبت تصوير. فالكاميرتين هذه يضبطون مساله الاهتزاز، وبالتالي انت تقدر تصوروا فيديو وتلاحظوا انه هالجوال بحجمه صار كانه جيمبل، ما يطيح. هذا خوف دائما مع نفس الجهاز. الامر الثاني بحمل الجهاز، كذا اموره مره رايقه، جهاز طبيعي اسمك من المعتاد، ولكن كذا هتلاحظوا انه الوزن في المنطقه هذه، فانتم في وزن قاعد كمان يرميها لفوق اللي هو الشاشه العرض، فيبغى لكم تتعودوا. والشاشه الصغيره اللي تحت اختصارات ووصول، ولكن مو كل التطبيقات تطلع، بعض التطبيقات اللي تدعم هالمربع الصغير الشاشة اللي تحت. خلينا نرجع للجهاز واقول انه بطاريته 4000 ملي امبير، ويدعم الشحن السريع واللاسلكي. وبرضه نقطة مهمة، ترى الشاشتين أولد سواء الكبيرة او الصغيرة. رابع مرة بغى يطيح. وايضا النمط هذا مو كل التطبيقات تدعمه، فبالتالي من يوم ما شريت الجهاز الى الحين ترى ما زادت التطبيقات كثير في مسألة الدعم للجهة اللي فوق، بل ايضا التطبيقات نفسها محدودة نوعا ما. حاطين شيء اسمه ويل، هذا التطبيق ويل يساندكم في استغلال هذا النمط على الجهاز، ومخصص ويل لجوالات بشاشتين. ما ادري هو فرد عضلات من الجي، ولكن نوعا ما رايق ونوعا ما صعب. والتطبيقات المدعومة زي يوتيوب، فيمديكم تفتحوا فيديو على الشاشة الأساسية والإمكانيات الأخرى على الشاشة الثانية، وأيضا تتحكموا بالسطوع والصوت. وهذه حركة لقيتها رايقة في بعض التطبيقات. فمثلا لو رحت للعبة زي اسفلت ليجندز، أعطتنا اللعبة كاملة على الشاشة العلوية، وأعطتنا خيارات اللعب في الشاشة السفلية مثل كتم الصوت اللعبة والتحكم بالذكاء الاصطناعي أو أخذ لقطة للشاشة. ولو قلبتوا الجوال بالكامل حيكون عندكم اللعب في الشاشة اللي تحت والخريطة في الشاشة اللي فوق. تطبيق الصور، تقدروا تحت تتصفحوا الجاليري، والشاشة فوق تعرض الصور أو الفيديو كامل، أو مثلا تتصفحوا موقع فوق وتحت تسولفوا واتساب وكذا.
وقلت لكم وضعيات كثيرة ما هو بس حرف التي. والتطبيق الأكبر اللي استفاد من خاصية الشاشتين أقدر أقول إنه تطبيق الكاميرا. فحتشوفوا فوق إنه وشو الشيء اللي قاعدين تصوروه، وش الشيء اللي قاعدين تشوفوه، لكن تحت بيعرض لكم أزرار تحكم الجيمبل اللي ذكرتها قبل شوي، مثل الأوزمو وهالكاميرات والأنواع من الكاميرات. هنا فكرة العدسة العريضة الثانية هي اللي بتساعدكم كثير في أخذ اللقطة مثل ما أنتم جالسين تتحكموا فيها. طبعا مو بمستوى الجيمبل الحقيقي، ولكن تؤدي الغرض. الجهاز نظامه ما زال يعاني من بعض المشاكل، ولكن الجهاز كمبدأ مختلف. اللي عنده قوة قلب وبياخذ الجهاز بيعرف إنه في استفادة ضخمة بتكون منه، وأيضا استخدام رايق. لقيت أنه وجود منفذ اليو اس بي تايب سي وأداء البطارية وقدرة الشحن جيد، ولكن الكاميرا الأمامية وإخفائها في نفس البرواز هذا أمر ثاني لقيته برضو حسن. أعطاني هالشاشة الكاملة. من يوم ما أختار الكاميرا الأمامية حلاقي هذه الكاميرا تطلع من نفس البرواز السميك، وبالتالي تعطيني خصائص رايقة أيضا في التصوير. الجوال قدراته مرة كويسة من ناحية فئة متوسطة عليا، ولكن ما هو بجوال بريميوم وبسبة فقط هالمعالج اللي ما حطوه، ولكن بناء خصائصا وايضا تقنيات شيء مره رايق اللي قدرت تسويه ال جي، وحسافه انه ما يكون عندنا تنوع في اشكال الجوالات. نفس الفئه والفتره اللي عشتها مع نوكيا وسوني إريكسون وسيمنز وموتورولا اللي كانوا يبدعوا في اشكال مختلفه للجوالات. كوميونيكيتر على سبيل المثال، فجوال كذا وايضا كوميونيكيتر يكون، فعندكم لابتوب. برضو عندكم الجوال هذا اللي من نوكيا 3650، وايضا النوكيا اي 70 هالجوال اللي يجي مختلف من ناحيه المبدا. ما قاعد اطلب انه يكون عندنا الواح مفاتيح رسميا فعليه، ولكن تعدد الاستخدام قد يفتح ابواب باستخدامات اكثر، وناس يستفيدوا اكثر في مجال عملهم من هالاشكال المختلفه للجوال، وشوي نجيب تغيير. اخر شيء لازم اقول انه في علبه الجهاز يجي عندكم الشاحن، سلك الشحن اليو اس بي تايب سي من الطرفين، وايضا يجي عندكم سماعه سلكيه من نفس منفذ اليو اس بي تايب سي، وبالتاكيد غلاف حمايه. ولكن غلاف الحمايه لما تحطوه زي كذا ما تستفيدوا، لازم نفس غلاف الحمايه تفكوا اللصق اللي موجود عليه، وبعدين خلاص رسميا زادت السماكه وزادت عندكم الحمايه. لانه شوف ما ركبته صح، فلانه غلاف الحمايه هذا يعتمد على الصمغ بانه يلصق على الجوال، يزيد السماكه شوي، يحمي الكاميرات، وايضا يعطيكم احساس بلاستيكي بدل ما كان الاحساس الرايق اللي موجود ورا. ما ادري ليش هذا ال جي وينج كذا، بصراحة أشوفه شيء مرة رايق كتجربة تقنية، أخذها وأجربه وأشوف الشيء الجديد اللي قاعد يقدمه الجهاز. ولكن كمستخدمين ما أنصحكم أبدا تروحوا مع هذا الجهاز، استثمار عالي ماليا. وأيضا ما أدري هل ال جي بتستمر على الدعم حقه ولا لا، لأنه كمان في تاريخ موجود لال جي مع الأجهزة حقتهم إنه ما يعطوكم دعم كامل بهذه الأجهزة. ولكن تجربة الجهاز مرة رايقة. وأيضا لو شفتوه في فيديو ال جي ثينك يو هي منظومة ذكية من نفس ال جي تخليكم تربطوا الأجهزة مع بعض، وربطت الثلاجة بالغسالة، بغسالة الصحون، بالمكيف، بفلتر الهواء، باشياء كثيره. هذا موجود عندي في البيت وسويت عنه فيديو. وهنا اقدر اختم واقول ال جي وينج شيء مره رايق، عطى تقنيات مره كويسه وفكر مختلف من ناحيه الجوالات، ولكن ابدا ما انصح فيه. انصح فيه انه تجربوه تشوفوا 5 دقائق وبس، اما غير كذا انسوا انكم تشتروا هذا الجوال، اصلا ما جانا بشكل رسمي في المنطقه. نهايه الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. هذا ثانك يو، يمديكم تروحوا تشوفوه الحين وشوفوا ال جي وش قاعده تسوي في السوق بالضبط. اشوفكم على خير باذن الله.